السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي الطلبة نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا حاطين ليكزيرسيس قدامكم. دابا غنمشيو ليكزيرسيس الثاني. دونك على بركة الله كيستيون كيف كتعرفوا ايتيدي لا ناتور ديال هاد لي زانتيغرال هادو. أول انتيغرال عندنا من بليس لانفيني سينيس دو اكس ديفيزي اكسبونسيال اكس كاري دي دو اكس. دونك هنا فيما كيبان ليا السينيس وكيبان ليا هنا بليس لانفيني ولا كيبان ليا الكوسينيس. دونك اش كتفكر؟ تخي بيان كنتفكر لي زانتيغرال جينيراليزي ابسوليمون كونفيرجون. دونك تابعوا معايا. اول حاجه خصني نشوف لا فالور ابسولي ديال سينيس دو اكس ديفيزي اكسبونسيال اكس كاري. قلنا لا فالور ابسولي ديال سينيس ديفيزي اكسبونسيال اكس كاري. دونك هنا كلشي كيعرف بلي لا فالور ابسولي ديال سينيس كيف درنا في الكور مالها انفيريور ايكال صافي. ولا فالور ابسولي ديال اكسبونسيال اكس كاري هي اكسبونسيال اكس كاري. علاش؟ الاكسبونسيال اكس كاري مالو تري بيان راه بوزيتيف. دونك هنا غتولي عندي هادشي هذا شنو ولي تري بيان غيولي عندي انفيريور ايكال ولا كيساوي سينيس نوضحو اكثر سينيس ديفيزي اكسبونسيال اكس كاري. صافي. دونك هذا انفيريور و ايكال 1 ديفيزي اكسبونسيال اكس كاري. الاكسبونسيال اكس كاري ما هو الا الاكسبونسيال موان اكس كاري. تري بيان. دونك هاد الاكسبونسيال اكس كاري غادي تعرفو. دونك هنا غنشوف الانتيغرال من 1 بليس لانفيني ديال الاكسبونسيال موان اكس كاري. كلشي كيعرف بلي الاكسبونسيال موان اكس كاري ما نقدروش نحدو ليه بريميتيف ديال اكس. صافي. دونك هنا غنخدمو بواحد القضيه. سيبوزون هادي عندي اف غنمشي نحسب لا ليميت كيبان لي الاكسبونسيال كيف شفتو في الكود اللي كنت كتعملوها لا ليميت ديال اكس على بويسونس الفا فوق دو اكس كتعطيني واحد ال. هاد ال كيكون ابارتيان زيرو بليس لانفيني واحد الابل وكيكون عندي هنا الفا كبر من 1. دونك كنقولو بلي الانتيغرال ديال اكسبونسيال موان اكس كاري كونفيرج. الا كالكيلينا لا ليميت اكس على بويسونس الفا انا اللي كنضرب في اكس على بويسونس الفا. متفقين؟ دونك هنا عندي اكس كاري. شنو غندير انا؟ غنضرب في اكس كاري. دونك هنا غنشوف لا ليميت او لا ليميت اكس طونفير بليس لانفيني ديال اش؟ خير اكس كاري هو ليكسبونسيال موان اكس كاري. دونك هادي اش كتساوي؟ كتساوي ليا لا ليميت اكس طونفير بليس لانفيني. دونك اكسبونسيال موان اكس كاري غنهبطها لتحت. ها هي شنو اللي عندي؟ اكس كاري ديفيزي اكسبونسيال اكس كاري. هنا ندير واحد التغيير بسيط غنقسم فوق على اكس كاري وتحت على اكس كاري. سي بيان تولي عندي 1 ديفيزي الاكسبونسيال ديال اكس كاري ديفيزي اكس كاري. كلشي كيعرف بلي الاكسبونسيال اكس كاري ديفيزي اكس كاري ايكالا كوا؟ ايكالا بليس لانفيني. دونك 1 ديفيزي بليس لانفيني سي زيرو. زيرو واش ابارتيان زيرو بليس لانفيني ولا لا؟ تري بيان ابارتيان زيرو بليس لانفيني. ملي عندي الزيرو ابارتيان زيرو بليس لانفيني اكس على بويسونس الفا شحال كتساوي؟ 2 واش كبر من 1 ولا لا؟ كبر من 1. دونك هنا اي الفا ايكال 2 كبر من 1. متفقين؟ دونك الانتيغرال من 1 بليس لانفيني ديال اكسبونسيال موان اكس كاري كيدير؟ تري بيان اي كونفيرج. صافي. دونك هنا دو الانتيغرال من 1 حتى بليس لانفيني ديال اكسبونسيال موان اكس كاري نديرو اكس مالو اي كونفيرج. صافي. الا لقينا هاد الانتيغرال هذا كونفيرج كيتحسب اش غيكون؟ تري بيان غيكون كونفيرج. انا ملي داير لا فالور ابسولي اذا هاد الانتيغرال كيدير؟ تري بيان دابخي لا كومباريزون اللي كانت عندي اف انفيريور ايكال جي والانتيغرال ديال جي كونفيرج اللي تحت منه غيكون كونفيرج وانا داير لا فالور ابسولي اش غيكون؟ تري بيان غيكون ابسوليمون كونفيرجون. صافي. دونك هنا دونك اي 1 اللي هو من 1 حتى بليس لانفيني ديال سينيس دو اكس ديفيزي اكسبونسيال اكس كاري ديال اكس مالو هذا؟ اي absolument converge.
هذا راه ابسوليمون كونفيرجون. علاش؟ حيت لقينا بطبيعه الحال لا فالور ابسولي ديال اف ولا لقينا الانتيغرال ديال لا فالور ابسولي ديال اف كونفيرج. اذا الانتيغرال ديال اف اش غيكون؟ ابسوليمون كونفيرجون. متفقين؟ دونك هذا هو الانتيغرال الاول. غنمشيو نشوفو الانتيغرال الثاني. دونك غادي نمشيو نشوفو هاد الانتيغرال هذا. الانتيغرال الثاني من 0 بليس لانفيني ديال اكس ديفيزي ليكسبونسيال دو اكس موان 0. دونك البروبليم غنشوفو واش كون 0 ولا اون بليس لانفيني راه باينه. غير 0 غنشوفو دابا او 0 اكسبونسيال ديال 0 سي ا موان 1 سي 0. دونك انا ملي عندي 0 في المقام عندي بروبليم. دونك هنا ملي عندي 0 فيه مشكل وعندي بليس لانفيني فيه مشكل اش غنديرو؟ تخي بيان غنديرو ريلاسيون دو شارب. دونك هنا نمشيو من 0 ل 2 غيمشي ل 3 غيمشي ل 1 ما عندكش مشكل. اكسبونسيال دو اكس موان 0 بليس من 2 بليس لانفيني دي دو اكس ديفيزي اكسبونسيال دو اكس موان 0. دونك غنشوف لا ناتير ديال هاد الانتيغرال هذا. سيبوزون هاد الانتيغرال نسميوه جي، نسميوه جي 1 ولا نسميوه جي 2. متفقين؟ دونك تابعوا معايا واحد القضيه. سيبوزون لقينا هذا كونفيرج، غنشوفوا لا ناتير ديال هذا. إلا لقينا حتى هو كونفيرج هذا غيكون كونفيرج. إلا لقينا هذا ديفيرج ولقينا هذا كونفيرج دونك هذا اش غيكون؟ تخي بيان غيكون ديفيرج. يعني إلا لقيت هذا ديفيرج غادي ديريكت غنقول بلي هذا ديفيرج. أنا ما عنديش مشكل في لي فالور، يعني مباغيش نحصل على إعداد لي فالور شحال كيساوي، باغي غير لا ناتير واش كونفيرج ولا ديفيرج. دونك تابعوا معايا هنا نشوفوا جي 1 اون جي 1 إيكال الانتيغرال 0 2 دي دو اكس ديفيزي كو اكسبونسيال دو اكس موان 2. هنا بغيتكم تفهموا واحد الكريتيريا مهمه اللي درناها، كريتير ديكيفالونس. دونك هنا ليكيفالونس عندي الاكسبونسيال دو اكس، ليكسبونسيال دو اكس اون 0 عندي البروبليم في 0. دونك هنا اش غندير؟ غنشوف ليكيفالونس ديالو في 0، غنشوف ليكيفالونس ديالو في 0. دونك هنا باغ équivalence en point 0 en 1 sur l'exponentielle de point 1 équivaut quoi en 0. Exponentielle en 0 tu gardes exponentielle équivalence 0 en 0 c'est x plus 1. donc نشاو لها 1 x plus 1 مشات مع moins 0 وصبح عندي x. très bien. دونك انا نشوف غير لا ناتير ديال هاد الانتيغرال هذا من 0 ل 1. صافي عندنا حنا او الانتيغرال من 0 ل 1 ديال اش؟ ديال دي دو اكس ديفيزي اكس. فاش فكركم هذا؟ سير الله يعطيك الصحة. نعم كنت تكونوا ضاغطينكم في الانتيغرال ديال رايمن. الانتيغرال ديال رايمن من 0 ل 1 راني كنت شرحته من 0 ل 1. إلا كانت ألفا صغر من 1 صغر قطعة من 1 كيكون كونفيرج، وإلا كانت أكبر أو تساوي 1 دونك هنا كيكون ديفيرج. دونك هذا مالو إي تري بيان إي ديفيرج d'après quoi? D'après Raymond. d'après c'est Raymond دونك هنا ملي عندي انا هذا دابخي رايمن ديفيرج اش غيكون هذا؟ دونك جي 1 اي ديفيرج. الوغ جي 1 اللي هو اون 0 ل 1 دي دو اكس ديفيزي تري بيان اكسبونسيال دو اكس موان 1 مالو اي سي ديفيرج. إذا كان هذا ديفيرج دونك انا ما عنديش ما ندير لا ناتير ديال هذا. دونك انا غنستنتج هذا ديريكت. صافي دونك غنستنتج هذا ديريكت. دونك إذا اللي هو من 0 تري بيان حتى لإكس لانفيني ديال اش دي دو اكس ديفيزي كوا ديفيزي ليكسبونسيال دو اكس موان 1 اي ديفيرج. متفقين؟ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. انا شنو بغيت نشرح هنا؟ ما عنديش مشكل هنايا من 2 بليس لانفيني، عندي المشكل بغيت نشرح لكم ليكيفالونس. صافي ليكيفالونس بون واحد البوان. دونك الناس اللي ما كيفهموش ليكيفالونس غديروا واحد القضيه، غتمشيو تراجعوا ديفلوبمون لي ميثود. صافي
ديفلوبمون ليميتي الفورميل ديال تايلور يونغ. غنديرو ديفلوبمون ليميتي اون بوان اكس زيرو، وشنو غادي نديرو منها غتستنتجو ليكيفالونس صافي. دونك هنا مثلا في ليكسبونسيال دو اكس، ليكسبونسيال دو اكس راه غير ديفلوبمون ليميتي، هاد اكس بلس 1 درنا غير ديفلوبمون ليميتي لا اقل ولا اكثر صافي، وخدينا منها ليكيفالونس من طبيعه الحال. دونك تلقاو مع الانتيغرال الموالي. دونك غنمشيو نشوفو هاد الانتيغرال هذا. عندنا الانتيغرال من 0 بلس لانفيني اكس فوا ليكسبونسيال غاسي اكس ديفيزي 1 بلس اكس كاري. دونك هنا بروبليم ما عنديش الزيرو ولكن عندي بلس لانفيني. واحد القضيه ديما ملي كتبان ليا الكتابه ديال ليكسبونسيال كنفكر في الليميت، متفقين هي الاولى. الا ما بانش ليا يعني كيفاش كنحدد البريميتيف ولا ما بانش ليا ليكيفالونس كنشوف كيفاش غادي نحسب لا ليميت. دونك هنا نقدر نحسب لا ليميت اكس اونفير بلس لانفيني صافي. دونك هنا نقدر نحسب لا ليميت اكس اونفير بلس لانفيني ديال اكس على بويسونس الفا فوا اف دو اكس. دونك درناها في الانتيغرال الاول فوا اف دو اكس يقرا ار صافي. دونك هاد ار خصني نلقاه في 0 بلس لانفيني و الفا كبر من ا. دونك غنضرب في شي الفا تكون كبر من ا، مثلا نضرب في اكس كاري غنحسب لا ليميت اكس انفير بلس لانفيني ديال اكس كاري فوا اف دو اكس اللي هي اكس ليكسبونسيال موان لا راسين دو اكس ديفيزي 1 بلس اكس كاري متفقين. دونك هنا غنجرب هاد 1 بلس اكس كاري هنايا. التكنيك ديال الليميت غنمشي ندير الليميت بطبيعة الحال. اش غتولي؟ غتولي اكس كاري تخيل ديفيزي 1 بلس اكس كاري. هادي فوا اكس ليكسبونسيال موان راسين اكس متفقين. دونك هادي شحال كتعطيني؟ هادي بطبيعة الحال عندي هنا بولينوم ولا بولينوم غناخد اكبر درجه بطبيعه الحال. دونك هنا تعطيني ا، هنا تبقى لي اكس فوا ليكسبونسيال موان راسين اكس. دونك نبينوها حتى هي غادي لا ليميت اكس انفير بلس لانفيني تري بيان اكس كاري ديفيزي 1 بلس اكس كاري. دونك هادي كتبوا هذا الشيء متفقين واضح. دونك ليكسبونسيال موان راسين دو اكس هبط حتى لتحت. هادي شنو هي؟ اكس راه هي لا راسين فوق كاري متفقين. بحال ولات عندي هنايا او كاري على لا راسين على ليكسبونسيال ديال لا راسين دو اكس. دونك نعاودو ديفلوبيو اش غيولي عندي اكس كاري 1 ديفيزي ليكسبونسيال ديال لا راسين اكس ديفيزي راسين اكس كاري متفقين. غير باش يبان لكم اكثر. دونك هادي شحال غتعطيني؟ غتعطيني بلس لانفيني 1 ديفيزي بلس لانفيني سي زيرو متفقين. وهنا عندي 1 صافي 1 فوا زيرو سي زيرو. دونك هادي عطاتني زيرو واش ابارتيان زيرو بلس لانفيني ولا لا؟ هي ابارتيان زيرو بلس لانفيني. très bien. منين عندي 0 appartient 0 plus l'infini وعندي alpha avec alpha égale de supérieur à 1. Donc هنا اش غيكون؟ غيكون هاد الانتيغرال كيداير très bien déconverge. Donc et 4 et moins 0 plus l'infini et x pour l'exponentielle moins la racine de x divisé plus x carré et maintenant très bien. converge. كتسولوا على الانتيغرال الثالث ياك؟ الانتيغرال الثالث عندكم في البحث صافي غادي تحاولوا تخدموه وتحطوه في لاباج تحيكوه. قررت كل اكزرسيس تخلي منه واحد الانتيغرال متفقين. دونك تلاقاو مع الانتيغرال الاخير. دونك الشباب غادي نمشيو نشوفوا هاد الانتيغرال هذا هو الانتيغرال الاخير. كيف كتشوفوا عندنا من 3 بليس لانفيني لا راسين ديال اكس كاري بليس 3 اكس فوا الان ديال كوسينيس 1 سور اكس فوا سينيس كاري ديال 1 سور الان دو اكس دي دو اكس. دونك ملي كتشوفوا بحال هاد لي زانتيغرال هادو غنشوفوا بعدا البروبليم فين كاين. 3 الا عوضت بها هنا ما كاينش مشكل، عوضت بها هنا ما كاينش مشكل، عوضت بها هنا ثاني ما كاينش مشكل، ولكن عندي بروبليم في بليس لانفيني. دونك هنا كنمشي ندير
ليكيفالونس بليس لانفيني، يعني كنخدم باش تري بيان ديفلوبمون ليميتي. دونك تابعوا معايا، غنمشي نشوف هذه بوحدها، شوف لي ليكيفالونس ديالها، وهذه بوحدها وهذه بوحدها، عاد باش ندير ليهم بطبيعة الحال برودوي ديالهم. دونك تابعوا هنايا اش غيولي عندي. انا ندير هذه الاولى راسين ديال اكس كاري بليس 3 اكس ليكيفالونس ديال بليس لانفيني. تري بيان، كناخدو هنا دوغري كبيره، هادشي راني شرحت من طبيعة الحال. دونك غيولي عندي لا راسين ديال اكس كاري، لا راسين ديال اكس كاري سي اكس، متفقين؟ لا راسين ديال اكس كاري سي اكس. دونك هنا اوفوازيناج بليس لانفيني من طبيعة الحال. دونك ليكيفالونس ديال لا راسين ديال اكس كاري بليس 3 اكس ان بليس لانفيني، هادي ساهلة طالع اكس. غنمشيو نشوفو ديال ln ديال كوسينيس 1 سور اكس، ln ديال كوسينيس 1 سور اكس. صافي غنشوفو هذا اش غيعطينا. اول حاجه عندي بليس لانفيني 1 سور اكس بليس لانفيني سي 0، كوز ديال 0 سي 1. تري بيان، كوز ديال 0 سي 1. هنا بقات عندي ln، دونك ln ديال 1 سي 0. دونك هنا واحد القضيه، غادي نمشي نشوف ديفلوبمون ليميتي ديال كوسينيس 1 سور اكس وعاد نرومبلاسيها وسط ln. متفقين؟ دونك هنا كوسينيس 1 سور اكس غنشوف ليها الديفلوبمون ليميتي ديالها. دونك انا عندي اونفوازيناج بليس لانفيني، صافي اونفوازيناج بليس لانفيني. ملي عندي انا اونفوازيناج بليس لانفيني 1 سور اكس قلنا كتعطينا 0، يعني نقدر ندير واحد الشونجمون فاريابل. صافي غندير واحد الشونجمون فاريابل. هنا الشونجمون فاريابل كونبوز بالنسبه للناس اللي خادمين ديفلوبمون ليميتي ما غتلقاوش مشاكل. اونبوز اي، الناس اللي ما خادميناش تشافوا معايا، اونبوز اي ايكال 1 سور اكس افيك ايفي ولا تغادير. تري بيان، افيك اي ولا طومبير 0. متفقين؟ 1 سور بليس لانفيني تري بيان سي 0. دونك هنا ملي ولات عندي اونفوازيناج 0 انا كنعرف لي ديفلوبمون ليميتي اوزيال اون 0 ديال كوسينيس. دونك تابعوا معايا، انا اش غندير؟ كوسينيس ديال اي من طبيعة الحال ديفلوبمون ليميتي ديالها اوفوازيناج 0. متفقين؟ كوسينيس ديال اي نديرو ديفلوبمون ليميتي، هنا كوسينيس ديال 0 غنديرو كوسينيس ديال 0 بليس اي ديفيزي 1 فاكتوريال فوا كوسينيس بريم. كوسينيس بريم هي موان سينيس. تري بيان، دونك باش غتولي عندي موان سينيس وكنعوض ب 0. متفقين؟ اللي عنده هادوك حافظهم راه يخدم بهم ديريكت. انا دابا خدام الفورمول ديال تايلور. دونك تابعوا معايا، بليس اشنو غندير؟ غندير اي كاري ديفيزي 1 تري بيان ديفيزي 2 فاكتوريال فوا كوا. دونك انا السينيس غادي نرجع موان سينيس، اش غادي تولي عندي؟ تري بيان، غيولي عندي موان كوسينيس. علاش عندي بحال هادشي سينيس كوسينيس موان سينيس موان كوسينيس. متفقين ياك؟ دونك هنا عندي انا موان سينيس غتولي عندي موان كوسينيس. دونك هنا موان كوسينيس ديال 0. واحد القضيه غتقول لي حتى اين اوردر غادي نمشي ياك، واخا حتى نلقى اكس صافي ولا نلقى اي، نلقى اي تبان لي اي هنايا. دونك هنا سينيس دو 0 هذا مشى بحث 0، كوسينيس ديال 0 سي 1. هنا شنو عندي؟ كوز ديال 0 سي 1. تري بيان، دونك هنا بانت لي اي صافي بانت لي اي. دونك هنا نحبس. متفقين؟ دونك هنا نحبس. علاش؟ حيت باقي انا غير ليكيفالونس. دونك 2 فاكتوريال راهي 2. هنا الكوز ديال 0 هو 1 بليس بليس واحد تري بيان واحد التشاطر ديال اي كاري. دونك هنا بليس تشاطر ديال اي كاري. متفقين؟ دونك هادي هي ديفلوبمون ليميتي ديال كوسينيس اون 0 حتى لاش حتى لوردر 2. علاش اختاريت حتى لوردر 2؟ يعني قلت انا حتى تبان ليا اي. دونك هنا ليكيفالونس اشنو غادي ندير؟ دابا انا فاش كتخدم عند 0 ولكن انا باغي عند بليس لانفيني. الله يعطيكم الصحه. دونك هنا شنو غادي ندير؟ هاد 1 سور اكس غنرومبلاسي هنا. اش غتولي عندي؟ كانت غير مسلفه صافي، كانت غير واضحه. دونك هنا كوسينيس 1 سور اكس ايكال 1 موان تري بيان موان 1 سور 2 اكس كاري. متفقين؟ بليس تشيطر ديالاش ديال 1 سور اكس كاري. تري بيان متفقين. دونك انا لقيت كوسينيس ديال 1 سور اكس، لقيت ليها ديفلوبمون ليميتي. دونك اش غادي ندير؟ غنجي نرومبلاسي هنا. صافي غنجي نرومبلاسي هنا.
دونك شحال ولا عندي إيكال ln ديال اش ديال 1 موان 1 سور 2 إكس كاري بليس بسيطة ديال 1 سور إكس كاري. متفقين؟ دونك أنا باغي نمشي عند بليس لانفيني، عند بليس لانفيني اش عندي هنا؟ ولات عندي هنا بحال الشكل تاع البولينوم. صافي غناخد هادي، صافي غناخد هادي. هنا في الان ما عنديش مشكل، الان كنخلي صافي في ليكيفالونس شنو ناخد؟ غناخد موان 1 سور 2 إكس كاري. متفقين؟ دونك هنا ليكيفالونس في بليس لانفيني غتولي عندي موان 2 إكس كاري. لما تكون عندكم شي حالة على هاد الشكل هذا، دونك نتمنى تكونوا فهمتوني اشنو درت هنايا. دابا بقيت موان 1 سور 2 إكس كاري. دونك هادي الان مكاينش مشكل. هنا بقينا دونك الان ديال كوسينوس 1 سور إكس هادي ليكيفالونس ديالو في بليس لانفيني هو موان 1 سور 2 إكس كاري. سي شنو باقي ليا؟ باقي ليا السينيس صافي. اما السيكوسينيس راه داخل وسط الان. دونك شوفوا السينيس كاري. قلنا السينيس كاري 1 سور ln دو إكس. نشوفوا طبيعة الحال ليكيفو ديالو بليس لانفيني شحال غادي يعطينا. متفقين؟ نشوفوا ليكيفو ديالو في بليس لانفيني شحال غادي يعطينا. واحد القضية ملي عندي انا بليس لانفيني 1 سور بليس لانفيني سي زيرو، اذا هنا غندير واحد شانجمون فاريابل ندير واحد يو كيساوي 1 سور ln دو إكس. متفقين؟ ومن بعد ندير ديفلوبمون ليميتي ديال سينوس دو إي. متفقين؟ دونك انا غندير اون بوز I égale 1 sur ln avec الحال U تكون au voisinage 0. صافي تكون au voisinage 0. غندير ديفلوبمون ليميتي au point 0. دونك هنا هادشي كيعرف بلي سينيس ديال اي ليكيفو ديالو 0 هو اي. متفقين ياك؟ السينيس ديال اي ليكيفو ديالو في 0 هو اي. الا بغيت ديروا ليها بحال القضيه اللي درت الكوسينيس مرحبا ماشي مشكل. متفقين؟ اللي درت هنايا درت الكوسينيس ديال 1 سور اكس مرحبا مكاينش مشكل. غادي تلقاو نفس الريزلتا. دونك هنا هو بوان 0 عندي اي. دونك انا غنرجع للبليس لانفيني شنو ولا عندي؟ اي بيان سينيس ديال 1 سور ln دو اكس تري بيان ليكيفو ديال البليس لانفيني شحال غادي يكون؟ 1 سور ln دو اكس. الله يعطيك الصحة. انا عندي سينوس كاري دونك انا غندخل كاري ولا غندخل كاري؟ شنو اللي عندي؟ سينوس او كاري 1 سور ln دو اكس سي بيان ايكيفو 1 سور ln او كاري. الله يعطيكم الصحة. متفقين؟ دونك واضح. هنا غنمشي نرومبلاسي هادي هنايا تولي 1 سور ln او كاري دو اكس. غنحيد هادشي هذا. هنا غادي نمشي نرومبلاسي كل حاجه بوحدها. بقيت لي كيفو ديال هذا وديال هذا وديال هذا في بليس لانفيني. شحال ولا عندي؟ دو إسلام عندنا من 3 تخي بيان تاع بليس لانفيني. لا غاسين ديال إكس كاري بليس 3 إكس لقينا هو إكس. شنو باقي لينا؟ ln ديال كوسينوس 1 سور إكس moins 1 sur 2x carré. 1 sur 2x carré. بقى عندي السينوس كاري هو 1 sur ln كاري. ندير السينوس كاري هو 1 sur ln كاري dx. سي بيان. حنا دابا لقينا واحد الفورميل اللي هي قاده. دونك هنا نحيدو واحد اكس وواحد اكس. شنو ولا عندي من طرف بليس لانفيني moins 1 divisé 2x x ln très bien au carré dx. هاد الانتيغرال لما كيشبه très bien كيشبه ديال بيرترون. دونك هنا راح نشوفوا هذاك الانتيغرال يعني باش تذكروا. هنا شنو عندي x على بويسونس واحد الفا عندي هي 1 صافي عندي الفا هي 1 وبيتا هي 2. دونك راه كونفيرج. دونك دابخي بيرترون راه كونفيرج. علاش؟ حيت كانت عندي الفا ايكال او بيتا ايكال 2
راه كونفيرج صافين. دونك هنا دونك اي 5 مالو اللي هو ديرو ديريكت اللي هو من 3 حتى البليس لانفيني ديال لا راسين اكس كاري بليس 3 اكس. ولا شفتو الانتيغرال كيبان صعيب ولا هو راه ساهل، خاصك غير تكون عارف الديفلوبمون ليميتي الين ولا الين ديال كوسينوس الين ديال كوسينوس اكس فوا سينوس كاري 1 sur n هي 1 sur n. مع هاد الانتيغرال هذا اي converge d'après quoi? D'après Bertrand. هنا علاش عندنا الفا إيكال 1 اي بيتا إيكال 2 سيبيرو لا صافين. دونك هنا نشوفو هاد القضية هادي. دونك كيف كتشوفو بلي هاد الانتيغرال هذا راه ساهل، الحاجة الوحيدة اللي خصكم تضبطو هي الديفلوبمون ليميتي. دونك هادي هي القضية اللي كنت بغيتكم تفهموها، نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا، نتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش اللي كنتو كتستافدوا تبارطاجيو المقاطع مع الأصدقاء ديالكم، نتمنى لكم التوفيق. نتلاقاو في ليكزيرسيس الثالث. مع السلامة.